شو هي الصورة؟ حاعطيك ثلاث صفات. يلا. هدف لرونالدو مشهور وسي. هدف لرونالدو مشهور احتفل فيه احتفالية سي. هل الهدف اللي موجود بالصورة هو لرونالدو مع ريال مدريد؟ لا. طيب هل الهدف اللي موجود بالصورة هو لرونالدو مع الأندية؟ كمان لا. إيه مع البرتغال. طيب راح أعطيك أشهر الأهداف اللي هو سجلها مع البرتغال. راح أروح مع هدفه ضد إسبانيا الحرة مباشرة، هدف رونالدو ضد السويد بتصفيات كأس العالم، هدف رونالدو ضد غانا بالكأس العالم 2022 ضربة جزاء، هدفه بكأس العالم 2010. هل هو واحد منهم؟ لا ما منه. سؤالك الأخير؟ أتوقع هدف حرة مباشرة ضد إسبانيا. طيب هل الهدف اللي موجود بالصورة هو بكأس العالم؟ ايه. هل الهدف اللي موجود بالصورة هو أول هدف سجله كريستيانو رونالدو على إسبانيا بكأس العالم 2018؟ لا، هدفه ضد الأورجواي. هذا الهدف ما انحسب له. بس الناس شايفة إنه انحسب. بس ما انحسب له. كيف واضح بالصورة؟